ارحب بكم اعزائي الطلبة في محاضرة جديدة وفي لقاء جديد قصير ان شاء الله. اليوم راح نتكلم وياكم على ملزمة الشعر للمرحلة الثالثة. طبعا هاي الملزمة كلش مرتبة مثل ما تشوفونها قدامكم، هذه ال Romantic School والى اخره، مترجمة ومرتبة 38 صفحة، بحدود 40 صفحة يعني، وموجود به ال lines والشعراء ويعني حياتهم والى اخره. حقيقة ملزمة مرتبة، فتقدر ان شاء الله تستفاد من عندها، ورابط هاي الملزمة هو بالوصف. لا تنسى تشترك بالقناة وتنشر هذه الفيديوهات الى اصدقائك لانه راح تفيد غيرك.